بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أولا رسالة لعبد الفتاح السيسي، القاتل الخائن الذي أقسم يمينا أمام الدكتور محمد مرسي وخانه. هذا الرجل الذي قتل شعبه بالأمس يقول يجب علينا أن نحمي المصريين. يحمي المصريين، كان واجب عليه أن يحمي المصريين في ربعة، ويحمي المصريين في النهضة، ويحمي المصريين في كل شوارع مصر. ونقول له حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. السيسي وجنوده ومحمد إبراهيم الذي خان الأمانة وخان العهد، فعليه من الله ما يستحق. نقول له حسبنا الله ونعم الوكيل. ورسالة للدكتور مرسي، نقول له يا دكتور مرسي، أنت رئيسنا الشرعي ونحن معك بقلوبنا وكل ما نملك حتى آخر نفس في حياتنا. ونقول لقادتنا في السجون الأستاذ الدكتور محمد بديع مرشد الإخوان المسلمين، أنت تاج على رؤوسنا. وإلى قادة الإخوان وإلى قادة العمل الإسلامي جميعا نقول لهم اثبتوا فإن الله معكم، ولن نترككم، ولن ننسى القضية أبدا ما دمنا أحياء. نقول لشعب مصر الذي ينزل ويصوت على دستور الدم، نقول له أنت مشارك في قتل الأبرياء، أنت مشارك في قتل ربعة، وأنت مشارك في كل المصريين الذين قتلوا في شوارع مصر. كل من يشارك بنعم أو لا سيقف أمام الله ويسأله لماذا شاركت في هذا الدستور، دستور الدم. نحن المصريين لا نعترف إلا بدستور 2012، ودستور 2012 صوت عليه المصريون بنسبة 64%، والآن الدستور في الخارج قد الاستفتاء لم يصوت عليه إلا نسبة 5%. هذا فشل ذريع، وسينكسر الانقلاب، وستعود مصر حرة بإذن الله، وشريعتنا ستسود، وإن الإسلام قادم رغم أنف السيسي ورغم أنف أوروبا ورغم أنف أمريكا. وحسبنا الله ونعم الوكيل.